شفتك انت ويحيى ماكمش bien، كش ما كاين بيناتكم باش تكونوا واقعيين، يعني خلينا دوك نكروفيو l'abcès، واش كاين؟ لا لا. زعما السلام تاع الاولى تاع كي جيت داخل، mais السلام. لا، انا ما سمعتش. معليش، مكتوب. انا ما سمعتش. ما دلكش السلام ولا ما سمعكش؟ لا لا، ما سمعتوش. على بالك ما سمعنيش. لا لا، ما سمعتش. علاش الماحي ما في يديرها مال؟ لا. ما يسمعش مالف، ما يسمعش. يسمعش. لا، انا ما سمعتهاش. يديرها ما يسمعش تسمع. انا ما سمعتهاش. l'essence. انا je pense que اللي يدخل يسلم عليا، يجي عندي يقول لي السلام، واش راك، ça va؟ السلام عليكم général يعني. général والله ما سمعت. لا لا لا. l'essentiel ما كان حتى حاجة درت بيناتكم. الملاحظة للنسيمه، قلت لها خونا، قلت لها باللي تسلام je pense que شوية ناقص، ما نعرف، خد بالك انا السيد هز عليا فكرة خاطئه، مانيش عارف. لا لا لا، هذا فرق كي كنا جاي عندك ضيف، حنا اللي نستقبلوهم. هل معليش. لازم انت تستقبله، نعم. انا قلت سلام. يا خويا، مرحبا بك في دارو. شكراً. على سلام. الراس. مرحبا بك. طيب، مرحبا بك.